السلام عليكم أحبتي، جمعة مباركة معطرة بذكر الرحمن. مرحبا بكم أحبتي، مرحبا بالمشتركين الجدد. كما راكم تشاهدوا اليوم عندي تسليم طلبية، قلت ولما لا نصورها لأحبتي. البنات، الطلبية هذه فيها deux trousseaux bébé، معظم القطع راهم كاع في القناة. En ce qui concerne الحامل الرضيع، les housses، draps plats، كاع تصيبوهم ان شاء الله في القناة، نحط لكم الرابط. وكما راكم تشاهدوا في ال trousseau هذا كاين اضافه تاع واحد une robe، كما راكم تشاهدوا سبيبطه تاع الرضيع بايادي جزائرية، يعني اللي خيطتهم راهي تشاهد في هاد la vidéo، نقولها يعطيك الصحة. الصوف اللي استعملتها في هاد la robe سبيبطات هي تاع الترك، حاجة شابه. يعني راح نخلي لكم رابط ولا رقم الهاتف تاع السيدة اللي خدمتهم. كما قلت لكم البنات، هاد القطع راهي موجودة في القناة، ما عليكم غير تدخلوا القناة في la playlist راح تصيبوا كاع القطع اللي عملتهم في trousseau bébé. حقيقة هاد المشروع تاع trousseau bébé راهو ناجح عندي، نقول لكم 100%. الوساده هذه تاع orthopédique تاني راهي مطلوبه عندي للرضيع، ما عملت لكمش طريقه، ولكن باذن الله نعمل لكم طريقه ديالها، le patron وكذلك التطبيق على القماش، que ce soit سحابه يعني nuage وهاديه، وتانيك نجمه والهلال باذن الله. وكما قلت لكم البنات، القماش اللي استعملته استعملت vietnamien، اما هذا القماش الموحد ال uni هدايا تاع تاج محل، نوعية اللي تتباع 25,000 للمتر، نوعية مليحة. فيما يخص المشتركة طلبت مني القياسات، شوفوا هي القياسات أنا standard اللي نستعملهم، نستعمل متر وثلاثين في الطول ومتر وخمسطاش هكذاك في العرض. وكما قلت لكم على حساب طلب الزبونة، كاين اللي تحب les draps يكونوا كبار وكاين اللي تحبهم صغار. وهذه هي ال drap الثانية، يعني حبتها في ال rose، فيها متكونه من 3 قطع، غلاف تاع الوساده و drap plat la housse، كذلك القماش مستعمل قلت لكم vietnamien، نوعية هايلة البنات راكم تشوفوا فيه. Voilà، نتمنى الطقم تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم وخديتوا فكرة فيما يخص تناسق الألوان والقطع اللي راهم مطلوبين في trousseau bébé. اذا البنات هذا واش نقول لكم، ان شاء الله نكون افدتكم بهاد la vidéo تاع اليوم، يعني ولو بالقليل. واذا عندكم اي استفسار البنات، راني قلت لكم اكتبوا لي في les commentaires، راني نجاوب كل وحده فيكم ونقرا les commentaires. البنات حاجة واحدة اخرى فيما يخص كاين اللي يحبوا يتواصلوا معايا، عندي صفحة تاع الفيسبوك، صفحتي الرسمية جوهره création، انستغرام كذلك، راح نخلي لكم الروابط في تعليق مثبت. Voilà البنات، نقول لكم اذا شفتوا قناتي تستاهل le partage، بارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء اللي تاعهم الفائدة. وبلا ما ننسى نقول لزبونتي الف مبروك، شكرا على الثقة، ان شاء الله تتربى في عزكم، ويا ربي ان شاء الله يرزق كل محروم. لحقنا احبتي لنهاية la vidéo تاع اليوم، نتمنى اني نكون افدتكم ولا بالقليل البنات. دمتم اوفياء لقناتي ابداعات الجوهرة، وفي امان الله وحفظه.